بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن أهم العمليات الزراعية المهمة لتوفير الأسمدة والمبيدات الزراعية الحيوية. طبعا هو توفير الأسمدة والمبيدات بأقل تكلفة بأعلى إنتاج. أول شيء زراعة البصل والثوم حول النباتات والأشجار والموالح لعلاج النماتود. زراعة حول الأراضي والمزارع والحقول. طبعا نبات الريحان لأنه بيطرد الحشرات الطاردة والذباب. سور حول الأرض من أشجار الكافور أو النيمة لطرد الذباب. عمل المصائد الحشرية، جذب الحشرات الحشرية جذب الحشرات المفترسات التي تتغذى على العناكب. زراعة أشجار طاردة للناموس والذباب. وجود المناحل على رأس الخطوط. وجود الدبور يطارد الحشرات ويتغذى عليها. تحليل مياه التربة ومياه الري. حرث الأرض حرثتين، حرثة أفقي وحرثة عمودي عليها، ثم تنزيل الخدمة، ثم التسوية، ثم الحرث، ثم التخطيط. وضع الطعوم السامة حول المزارع لعلاج الحفار والديدان. وضع شرائط حول النباتات من الكبريت الزراعي. وضع أحزمة من الكبريتات النحاس حول الحقول. وضع الجير المطفي أو الجير الحي حول الحقول لموت الحشرات وتطهير الأراضي. تنقية الأوراق والحشائش، تنقية الأرض من الحشائش. إزالة الأوراق الجافة والأفرع الجافة من أي نبات. الري في الصباح الباكر، التسميد في الصباح الباكر. عدم تعطيش الأرض، عدم الري الكثير للأرض. تسميد منتظم بالعناصر الصغرى والعناصر الكبرى. وضع جرعة أعفان الجذور، أعفان النماتودة، جرعة أعفان النماتودة أو أمراض النماتودة، جرعة المنشط أو جرعة الأملاح. الرش بالكبريت أو الكالسيوم أو الزنك والنحاس. رشة مغذي يليها رشة حشري، ثم رشة فطري، وبعدها رشة كالسيوم بورون، رشة عناصر أحماض أمينية طحالب بحرية، أو رشة نيماتودة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.